في الفيديو ده هقول لك ازاي تستخدم صورة 2 ببلاش وتطلع فيديوهات احترافية زي دي، كله اونلاين، خطوتين وتكتب الفكرة وهو يحولها مشهد سينمائي كامل بصوت ومؤثرات. يلا بينا نبدأ. طيب خلينا نبدأ على طول علشان ما نطولش في وقت الفيديو. أول حاجة رحت على شات جي بي تي وقلت له أنا عايز 5 برومت أقدر عن طريقهم أختبر أداة صورة 2 ويكونوا فيها حوار عربي ويكونوا مختلفين. فخلينا نروح على أول موقع نبدأ نختبر برومت من البرومتات اللي شات جي بي تي اداها لنا. فأول حاجة هنروح على الموقع ده، وكده كده هسيب لك كل البرومتات اللي أنا استخدمتها في الفيديو ده في وصف الفيديو أو على قناتي على التليجرام. انزل في وصف الفيديو أو في أول كومنت هتلاقي قناتي على التليجرام وادخل عليها، وما تنساش تعمل متابعة هناك عشان بنزل حاجات كتير مفيدة وهتفيدك في صناعة المحتوى بالذكاء الاصطناعي. فزي ما قلت لك أول حاجة نستخدم الموقع الجميل ده. أول ما تدخل عليه تبدأ تدوس على جيت ستارتد فور فري من هنا، وبعد كده تعمل لوجن أو ساين أب من هنا، وبعد كده تبدأ تسجل بالايميل بتاعك. ممكن تسجل عن طريق جوجل وممكن تسجل عن طريق ايميل من هنا. فانا هسجل عن طريق جوجل، بس انت برضو لازما تعرف الطريقه بتاعه التسجيل عن طريق ايميل، عشان لو انت هتستخدم ايميل وهمي عشان تقدر تسجل اكتر من مره وتقدر تستفيد بالمزايا اللي بيديها لك الموقع. فانا سجلت عن طريق ايميلي. بعد ما بتسجل بتبدا تضغط على اي اي تول من هنا، وبعد كده بيجيب لك اي اي ايمج او اي اي فيديو. تبدا تختار اي اي فيديو، والموقع ده فيه مميزات كتير جدا. لو عاوزين اشرح لك كل المميزات اللي موجوده في الموقع اكتب لي في الكومنتات. وعلى فكره انا كنت شرحت برضو بعض المميزات اللي كانت موجوده فيه في فيديو قبل كده، وهسيب لك برضو اللينك بتاعه في وصف الفيديو وهيظهر لك قدامك على الشاشه دلوقتي. بس طبعا الموقع ده بيطور من نفسه فظهر فيه مميزات كتير جدا. بعد ما تدوس على اي اي فيديو بتبدا تختار تكست تو فيديو بالشكل ده. بعد كده بيبدا يظهر لك الواجهه دي. هنا بتبدا تحط له البرومت او الوصف اللي انت عايزه في الفيديو، وهنا بتبدا تختار من موديلات كتير قوي موجوده عنده، فيو 3 وهيلو اي اي 1 2.2 بجوده 480 وبجوده 1080. الموقع انت اول ما بتسجل فيه بيديلك 5 كوينز. الخمسه كوينز دول بتقدر عن طريقهم تعمل فيديو واحد بس زي ما قلت لك في بدايه الشرح ان انت تقدر تعمل ايميلات وهميه وتبدا تسجل في الموقع ده اكتر من مره وتستفيد ان انت في كل مره تسجل تقدر تعمل فيديو من الموديلات اللي موجوده دي كلها. فانا هبدا اختار صوره 2 بري وهبدا اديله برومت من البرومتات اللي انا اخترتها من شات جي بي تي. ومن هنا ببدا اختار الاسبكت ريشيو او الابعاد بتاعت الفيديو، عايزها طول بالطول او بالعرض. ومن هنا المده هو اختيار واحد بس اللي هي 10 ثواني. فانت برضو لازم تخلي بالك ان وانت بتدي له برومت يكون البرومت مناسب لفيديو 10 ثواني. وبعد ما تختار كل الاختيارات اللي انت عايزها بتبدا تدوس على جنريت من هنا بيقول لك ان الفيديو هيبدا يجهز في خلال من 4 ل 6 دقائق، وفي اقل من دقيقه ونص ظهر معانا الفيديو بالشكل ده. خلينا نشوفه مع بعض. طبعا زي ما انت شايف الفيديو طالع حلو بس ما فيهوش صوت، فما تقلقش. انت اول ما تدوس على داونلود اتش دي بيبدا ينزل معاك الفيديو بصوت طبيعي جدا. فخلينا نشوف مع بعض بالصوت هيكون عامل ازاي. في الفيديو ده هقول لك ازاي تستخدم صورة 2 ببلاش وتطلع فيديوهات احترافية زي دي. هنشوف مع بعض الواجهة الجديدة، ازاي تكتب البرومبت وتصدر بالجودة العالية من غير ما تدفع ولا جنيه. خليك معايا لاخر الفيديو. طبعا زي ما انت شايف الفيديو طالع كويس جدا، وحركة الشفاه ومزامنة الشفاه مع الكلام طالعة قوية جدا، وحركة الايد وحركة الكاركتر نفسه طالعة جامدة بدون اي اخطاء. حتى الديكور اللي هو عامله طالع برضو بشكل مميز جدا. الموقع ده اسمه انس مايند، وزي ما قلت لك هسيب لك اللينك بتاعه في اول كومنت وفي قناتي على التليجرام. خلينا ننتقل للمميزات والعيوب بتاعة الموقع ده. مميزاته ان هو بيدي لك جوده قويه جدا للفيديو وبدون اي اخطاء. من عيوبه ان انت بتقدر تعمل فيديو واحد بس في كل مره، بس تقدر تحل المشكله دي في ان انت تعمل اكتر ايميل من الموقع، ايميلات وهميه، وتسجل اكتر من مره وتعمل اكتر من فيديو. فده موقع من افضل المواقع اللي انا جربتها لأداة صورة 2. جربوا وقول لي رأيك في الكومنتات. وعشان ما اطولش عليكم يلا بينا نروح للموقع اللي بعد كده. وده كده الموقع التاني اللي هنبدأ نستخدم فيه أداة صورة 2. هتبدأ تسجل بشكل طبيعي عن طريق جيت ستارتد زي ما متعودين في كل موقع بنبدأ نسجل فيه. بعد ما تسجل بيظهر معاك الواجهة بالشكل ده، تبدأ تدوس على صورة 2 من هنا، وبعد كده بيبدأ يفتح معاك الواجهة دي. هنا بيبقى في اختيارين، ايمج تو فيديو وتكست تو فيديو. ومن هنا بيبقى فيه كل الموديلات اللي انت تقدر تستخدمها وتعمل عن طريقها فيديوهات. انا طبعا مختار صوره 2. بعد كده ببدا ادي البرومت، فهرجع لشات جي بي تي واختار برومت من البرومتات اللي انا كنت مجهزها. مثلا ممكن اختار البرومت ده، وبعد كده هرجع للموقع مره تاني وهبدا ادي له البرومت. ومن هنا ببدا اختار الابعاد اذا كان عايزها لاندسكيب او بورتريه، وبعد كده ببدا ادوس كرييت. والموقع ده برده سريع جدا في انتاج الفيديو، ما بياخدش وقت كبير، وفي اقل من دقيقه برده طلع معانا الفيديو بالشكل ده. خلينا نشوفه مع بعض. يا جماعة أنا جربت صورة 2 الجديد، حاجة خرافية، لازم تشوفوا الفيديو للآخر. طبعا الفيديو طالع بشكل قوي جدا
وما فيهوش اي عيوب، وكمان بدون اي علامات مائيه. فده برضو من افضل المواقع اللي انا جربتها. الموقع اسمه ديب نوستالجيا اي اي، موقع مميز جدا. مميزاته ان برضه ما فيهوش اي عيوب، والموقع والفيديو بيطلع مميز من اول مره. بس من عيوب الموقع ده، وبرضه زي الموقع اللي فات، بيديلك محاولة واحدة يوميا، وبرضه زي ما قلت لك تقدر تعمل اكتر من ايميل وهمي وتطلع عن طريقه اكتر من فيديو. بدون ما اطول عليكم خلينا نروح للموقع الثالث. ده الموقع الثالث، هسيب لك برضه اللينك بتاعه في وصف الفيديو. اول ما تدخل على اللينك بيظهر معاك الموقع بالشكل ده، تبدأ تدوس البدء من هنا. الموقع بيدعم اللغة العربية بشكل طبيعي جدا، هو اصلا موقع صيني. بعد ما تسجل على الموقع بشكل طبيعي بيظهر معاك اختيارات بالشكل ده، بتبدأ تدوس على AI فيديو، بعد كده بتدوس على صورة 2. بعد ما تدوس على صورة 2 بيظهر معاك الواجهة دي، بتدوس على صورة 2 تكست تو فيديو. وبعد كده هنا بيبقى فيه اختيارين، فورم او جيسون. انت بتبدأ تختار الاختيار المناسب للبرومت بتاعك، ومن هنا تبدأ تمسح البرومت ده وتديله البرومت اللي انت مجهزه. فانا اروح على شات جي بي تي واختار برومت من البرومتات اللي موجوده. ممكن اختار البرومت ده مثلا، ومن هنا تبدا تختار ابعاد الفيديو، بورتريه او لاندسكيب. وبعد ما بتختار ابعاد الفيديو بتبدا تدوس على رن من هنا، وفي ثواني يطلع معانا الفيديو بالشكل ده. خلينا نشوفه مع بعض. شفت موقع صورة الجديد؟ طه عطاه وخلاه مجاني. بصراحة يستاهل لايك للفيديو واشتراك في قناته. طبعا الفيديو طالع مميز جدا والجودة بتاعته مميزة، وطبعا الفيديو طالع حركته وحركة الشفاه حلوة جدا من أول مرة. الموقع ده بقى الميزة موجودة فيه إن أنت تقدر تعمل أكتر من 4 أو 5 فيديوهات يوميا بدون أي مشكلة. الموقع اسمه كيا API، وهو موقع مميز جدا تقدر تجربه وتطلع منه فيديوهات كتير جدا بأداة صورته. ويلا بينا نروح على الموقع اللي بعده. يلا بينا نروح على الموقع الرابع، والموقع ده مميز جدا، وده يعتبر من افضل المواقع اللي انا جربتها. وهستنى رايك في الكومنتات وهتقول لي ايه افضل موقع من المواقع اللي انا شرحت لك النهارده. اول ما تسجل الموقع ده بيديلك 19 كريدت، وكل يوم بيديلك 2 كريدت. اول ما تدوس على تشيك ان بالشكل ده بيبدأ يديلك 2 كريدت كل يوم. بس سيبك من الكريدت اللي هو بيديها لك، لان انت كده كده بتقدر تستخدم الموقع ده وتقدر تعمل فيديوهات كتير جدا منه بشكل مجانا. اول ما بتسجل تبدأ تدوس على تكست فيديو بالشكل ده، ومن هنا تبدأ تديله البرومت اللي انت عايزه. فخلينا اختار برومت من البرومتات اللي انا مجهزها على شات جي بي تي. خلينا اختار مثلا البرومت ده، وبعد كده هدوس على كرييت. طيب في اقل من 3 دقايق طلع معانا الفيديو بالشكل ده، خلينا نشوفه مع بعض. والله المنظر ده والله العظيم تجربة صور 2 الجديد حاجة فوق الخيال. الجرافيك، الواقعية، كل حاجة تحسها حقيقية. بصراحة جامد جدا. وما تنساش اللايك للفيديو يا صاحبي علشان الجاي اقوى. يا جماعة شوفوا طبعا الفيديو طالع مميز جدا، وده من افضل مواقع، يعتبر افضلهم من وجهة نظري اللي جربت فيه اداة صورة 2 وطلع فيديو قوي جدا. جرب المواقع كلها، وهستنى رايك في الكومنتات تقول لي افضل موقع من المواقع دي. ومن رايي زي ما قلت لك ده افضل موقع. بس خلينا ننتقل للعيوب والمميزات. زي ما قلت لك العيوب ان انت بتقدر عن طريقه تعمل فيديوهات كتير جدا، يعني ملوش عدد كريدت معين تقدر تستخدم فيه صوره 2. هتقول لي امال ايه 19 كريدت وكل يوم كريدت اللي انت قلت لنا عليها في بدايه الشرح؟ هقول لك ان الكريدت دي تقدر تستخدم بيها اي اداه تانية غير صوره 2، لكن صوره 2 بتقدر تستخدمها بشكل مجاني تماما، فتقدر تعمل فيديوهات كتير جدا يوميا. بس من عيوب الموقع ده ان هو بياخد وقت شويه في انتاج الفيديو، يعني ممكن يقعد معاك 3 دقائق 5 دقائق. انت تقدر تختار الوقت المناسب اللي تعمل فيه الفيديوهات، يعني تختار وقت ما يكونش فيه ضغط على السيرفر. وفي عيب تاني برضو ان هو بيطلع لك علامه مائيه بالشكل ده باسم الموقع اسمه مايند فيديو. بس ما تقلقش من حاجه زي كده. انا برضو في اخر الفيديو ده هقول لك ازاي تقدر تشيل العلامه المائيه دي وتعلي الجوده بتاعه الفيديو. خلينا نروح للموقع اللي بعد كده. طيب الموقع اللي بعد كده هو موقع مميز جدا، والموقع ده عبقري، وانا اكتشفته اصلا وانا بحضر الحلقه دي، فقلت اجيبه لكم بديل لوف ارت، عشان زي ما قلت لك لوف ارت حاليا بقى مدفوع. الموقع ده مميز جدا ومش كده وبس، الموقع ده فيه حاجه غريبه جدا. تابع معايا كده الشرح وهقول لك ايه الحاجه الغريبه اللي موجوده في الموقع. اول ما تدخل على اللينك بيظهر معاك الواجهه بالشكل ده، بتدوس على ساين ان من هنا، وبعد كده بتبدا تسجل بشكل طبيعي. بعد ما تسجل وتظهر معاك الواجهه بالشكل ده بتدوس على فيديو من هنا وتبدا تختار صوره 2. بعد ما تختار صوره 2 بيظهر معاك الواجهه بالشكل ده، بيجيب لك هنا الموديل اللي انت عايزه، وهنا بيظهر معاك بشكل تلقائي صوره 2. ومن هنا بتبدا تختار تكست تو فيديو او ايمج تو فيديو. انا اختار تكست تو فيديو، وبعد كده ببدا اديله برومت من البرومتات اللي انا كنت مجهزها بشات جي بي تي. هديله اي برومت من البرومتات دي مثلا، ومن هنا ببدا اختار لاندسكيب او بورتريه. اختار البورتريه المره دي، وبعد كده هبدا ادوس على جنريت فيديو.
المفروض ان هو لما بتضغط على جنريت فيديو بيخصم منك 5 كريدت، بس انا في حاجه غريبه بقى حصلت، فانا دوست على جنريت فيديو وبعد كده طلع لي الفيديو بالشكل ده. الناس كلها بتتكلم عن سورة 2 الجديد، جربته وطلع فعلا يستحق. ما تنساش اللايك والاشتراك. طيب الفكره بقى ان انا لما جيت اديته بروم التاني والمفروض ان هو بيديني 5 كريدت بس زي ما ظاهر قدامكم كده، الفكره ان انا لما جيت اديته بروم التاني ودوست على جنريت فيديو ولد لي فيديو مره تانية وبشكل طبيعي جدا. شفت موقع ثورة الجديد. عطاها وخلاه مجاني. بصراحه يستاهل. ودلوقتي وانا بشرح معاكم اديته برومت مره تاني وبرضه حاليا جاهز ان هو يديني فيديو مره تاني، فكده هو ما بيخصمش ال5 كريدت اللي هو مديها لك، وتقدر عن طريقه تعمل فيديوهات يوميه وبشكل ما لا نهايه كل يوم، يعني تبدا تعمل فيديوهات كل يوم وما بيخصمش منك اي حاجه، وبيعمل لك فيديوهات بدون كريدت وبدون ليميت، يعني تقدر تعمل فيديوهات كتير جدا كل يوم. انا مش عارف الموقع ده هيفضل زي ما هو مكمل ولا هيعدلوا فيه ويخلوه بكريدت معين يوميا، بس انت الحق استغله والحق ان انت تعمل منه فيديوهات بشكل كبير، عشان مش عارف وانت بتشوف الفيديو دلوقتي هيكون لسه مجاني بشكل unlimited ولا هيحدد. وده كده كان اخر موقع معانا. ما تنساش زي ما قلت لك تقولي في الكومنتات ايه افضل موقع من المواقع اللي انا شرحتها علشان هبدا اشرحه لك بشكل مفصل، وبرضه ما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه عشان تشوف كل جديد.